سلام كبيدات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت نوريكم الخدمة ديال المعلم. اليوم جيت لقيتو بدا في الضاله، ها هي الخدمة ديالو. كيستف جليج، كيدير فيه هاد الحديد هو الاول. ها هي الخدمة اللي دار ليا. هذه الداره الكبيرة دايرة من فوق الباب هنايا كامل حتى لفوق الشرجم، وهنا الداره الثانية اللي تحت منها. هذوك الحفيرات راه خشى فيهم الحديد، وهنا غادي يدير les spots من التحت. ها نتوما شوفوا انا دابا دايرة سلوم باش نصور لكم هذا الشيء وما عنديش مع العلو. ها نتوما شوف انا غنوريكم الفيديو كامل. بغيت نوريكم غير الخدمة اللي دار. هادو الخيط ديال les spots اللي غيديروهم هنا les spots، غيدير وحده هنا وحده هنا، غندير جوج les spots. ها هما. هذا سبق لي قلت لكم الثمن ديالو، كيدير 200 درهم. الباكيه فيها 7. حنا الباكيه فيها كاين الجليجه كتكون فيها جوج دراماج، كاين الجليجه كتكون فيها غير رماج واحد. نتوما وزهركم في الجليج. حنا اختارينا داك الجليج، اختاريناه من الباكيات اللي فيه الرماج كثير، درناه في هاد ال face اللي ما غتكونش فيه الضاله، هاد البلايص اللي باينين، حيت هنا راه كاينين الدارات غيضربوا البلاكارات ان شاء الله. واللي غيبانوا باينين درنا فيهم الرماج كثير. ما تنساوش ديروا لايك واشتراك في القناة فضلا وليس امرا. ها هي النظرة العامة للكوزينه. الله يسهل على كل وحده ناوية تصلح وشوية الصبر، واللي ما عندهاش الله يعطيها، لا رزق كل وحده.